ايوا يا لالا يا لالا، ها هي العجينة بعد ما او الخليط اللي دار. الخميره بعد ما- البلدية بعد ما شي كيخمرات، ديروا الطريقة اللي قالت لكم. ديما هنا الماء سخون بحال شكل الحمام مريم، ومن بعد تشعلوا الفران تيسخن هانتوما. شوية وطفيو. هانتي ها هي شوفي، خمرات، شوفي ولا هزي هذا، شوفي هنايا، شوفي اش غتبان لهم. شوف دايرة كي الفقاعات. شتيها. اييه. هانتوما شوفوا كيفاش كان قبيلة كان الخليط، وهانتوما كيفاش كتبان. ها خمرات دابا لالا شنو غادي ندير؟ هذه هي المرحلة المهمه. ها انتي دابا من بعد دغيا كتبدا تتخمر. دابا غنشد القرعة ديال الزاج، غسلتها. باش المرة الاخرى. اييه. العجينة ثاني، المرة الثانية مثلا. دابا غادي نشدها. نشوفي شوفي شوفي شوفي. واو. شوفي شوفي. شوف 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 شوف، والله حتى واعره. شوف دوك الفقاعات اللي دايره. شوفوا هنا، شوفوا البنات، شوف، والله هذا كيدل على النجاح ديالها. انا الخميره ناجحه، انت واو. شوفي، شتي. والله الا جاب هذاك الخليط ديال الجنواز. شوفي شوفي كيفاش كتجي. والله الا شوفوا، عاد ضروري يديروها، والله حتى صحيه. كتجي واعرة واعره. انا بعدا صايبات ليا كريشتي. والله اللي قلت لك، اللي عنده القبض، اللي عنده الخميره البلدية صحية بزاف. التهابات في الامعاء، جرثومه. شتي كيفاش كتجي، شتي قبيلة كيفاش كانت. شحال هضر على الدكتور الفايد. بزاف. واو، عرفتي مرتو قال لك اختصت الدكتورة في الخميره البلديه، تبارك الله، اختصاص ديالها. هانتي دابا شوفي. الدكتورة فيها. شتي كيفاش قبيلة كانت وكيفاش دابا. شو الفرق؟ واو واو واو. ما تقولوش لا ما يشدكمش العكز، تقولوا لا حكا. دابا غادي ديرها. دابا صافي غادي نخويها هنا. النص الكثير ياك؟ غادي نعمر القرعة. انتم النص الكثير اللي بقى، المهم بقاو معنا حتى نعمر القرعة. صافي ها هي كما عمرت القرعة هنايا، ها انتم كما كتشوفوا الفقاعات، شفتي؟ اييه، باين. ها انت غدا ان شاء الله غادي تصبح فايضه. غتصبح يعني الاستعمال اخر. وتقدري تستعمليها حتى في الحرشه، حتى في هذاك تدوري بها الحريره. اييه، او عرفتي الحريره احسن من دقيق الفوز. احسن بزاف. كنا صراحة ناكلوها صحية. نديروها الطريقة كلها. انا غنوريكم دابا هادي شنو غادي ندير بها دابا. واخا. هنا هاد النص هذا كما قلت لكم انا درت فيه دابا معلقه كبيرة زي الكتان، معلقه ديال النافع، زلجلان والملحه، ياك؟ دابا غادي نشد هذا، بسم الله. هانتوما شوفوا العجينة كيفاش دايرة، نوريكم حتى العجينة كيفاش خاصها تكون باش تنجح معاكم. هانتوما شوفوا دابا هادي جارية، غادي نزيد عليها شنو هذا؟ الدقيق الكامل. الدقيق الكامل. غادي هذا نزيد نخاله. لا فيه. فيه نخاله. هي رقيقه. وهذا الشعير. زلافه ديال الشعير. اوكي. كيجي بنين. ولي واعرة ديال كتناكل عندك. صافي غادي نبقى نعجن، الا خاصها الماء غادي نزيدها الماء. صافي تبقاي تعجني هنا. دابا غادي نزيد فرينه البلدية، غادي نزيدها حتى هي. صافي غادي نبقى نزيد في الماء سخون حتى نجمع الخليط ونوريكم كيفاش خاص العجينة خاصها تكون. ها نتوما دابا كيفاش كتجي العجينة، شفتيها ما جارية ما قاصحة ما حتى شي حاجة. ها نتوما شفتي باش كينجح معاكم الخبز والبطبوط تبارك الله تيجي من فوق. دابا انت ديري بطبوط. اييه. وحتى عجينه الخبز الفران تيجي زوينة. القوام هكذا حتى هي كتكون بحال ما هكا. صافي دابا غادي كما قلت ثاني غادي نغطيها، خمريها، وغادي نشعل الفران نسخنو وغنطفي عليه وغادي نحطها فيها عاوتاني. غتبان لكم تنفخات ونعاود اجي اللي بغى نطلقها. يصايبها بالليل مثلا هكذا، تصاوبيها بغى يصايبها بالليل. الغد ليه، تصاوبيها بلا ما يشعل الفران. لا. غير يخليها في غير الفران يخليها. داخل. غير تعجن بالماء سخون. كذا. ما يكونش سخون ثاني بزاف، المهم يكون دافي. سخون شوية. غادي شوية سخونيه. غادي شوية سخونيه باش تخمر ليه. تلقاها الصباح واجدة. تلقاها الصباح موجودة. صافي من بعد كاينه مرحلة اخرى. يلا بلاتي شوية ثاني ملي غادي تخمر غنتلاقاو ان شاء الله. انتم بعد ما خمرات انتم شوفوا كيفاش كتولي، تبارك الله ما شاء الله عليا وخلاص. عرفتك واعرة واعرة. شتي كيفاش حنا دابا كنصوروا بالليل. غير بغينا نوريكم كيفاش طلعات. حتى غدا ان شاء الله الصباح عاد غادي انا العمرتين هي غادي دير البطبوط. غادي نقرصها باش تشوفوا إن شاء الله. البطبوط كيفاش كيجي اختي مفشفش زوين. عارفه كيفاش زين. باش تاكلي الخبز سخون. عارفه. بالخميره البلدية. شتي كيفاش كتكون. يا سلام، شوفي يا هنا، سلام. شوفي هنا. وعدي وعدي بالوعد. هنا، شي هنا. واعر. شوفي الفقاعات كي دايرين. هذا دليل على انها نجحت معنا. ها انتم هذيك اللي درنا في القرعة، ها انتم شوفوا. هي ولات تتخمر، شفتوها؟ شفتوها؟ شوفوا الفقاعات، شوفوا الفقاعات. والله الا شوف. شفتيها؟ دابا هادي ناجحة. هنا يومين كاع تخدمي صافي، كاع تخدم لكم هذا. منين تهدي تعاودوا نفس العملية. صافي. وموعدنا يلا غدا ان شاء الله. يلا تصبحوا على خير. هما الخبيزات او البطبوط من بعد ما خمر. اي هي كتصاتو، كتخليه تاني يخمر. كتخليه، ها انتم كتخليه شوية بحال ما هكا. كتقرصوش. ما تقرصوش بزاف، شتي؟ هانتوما شوف. دابا منين غنوريكم منين غادي يطيب. واخا، هي درتها في المقله. ومن الاحسن تكون طيبو البوطه مجهده، ياك؟ آه، تكون البوطه بحال هكا، شتي؟ ولكن من الاحسن هاد الخبز ديال البلديه، من الاحسن يكون هكا شي مقلة خفيفه، حيت لا كان مقلة ثقيلة تيكون ثقيل في الطياب ديالو. بصح ديروه في مقلة خفيفة احسن. ها. ماشي الثقيلة بحال اللي كنديروا فيها الحرشه. لا، حيت انا جربت في ديك المقله ديال الحرشه الثقيله، ولكن بحال دار بحال كيشد ثقيل، الوقت. تيشد الوقت بزاف، حيت ما فيش الخميره اللي غادي دغيا طيبو. هكذا. فهمتي؟ صافي، غادي نقلبوها بحال ما هكا. وهاي تنفخ، نوريكم. واخ، هانتوما شوفوا، تبارك الله ما شاء الله، شفتوا؟ هانتوما شوفوا كيفاش كتنفخ، ها شفتوها؟ هانتي اختي، هانتي. طيبوا ويبقاو يحركوا فيها. اي، هي هاد الخبز هذا تبقاي، خصك تبقاي تقلبيه وتقلبيه. قلب واش قلب. قلب واش قلب، شتي؟ هانتي شوفي كي تيجي، شتي؟ شوفي شوفي النفاخ. لا باين. شتي؟ هانتي. صافي، تبقاو مستمرين هكا حتى تكملوا كاع الطيبطات اللي عندكم. اي. ايوا، هذا هو البطبوط من بعد ما كمل في الطياب، شفتوا كيفاش كيجي منفوخ زعما؟ زوين. بعدا ديك الريحة ديال الخميره طالعه. شوفوا كي تيجي من الداخل، هانتوما ما تقولوش حكا مدقس ولا شي لا، لا، حاجه. شوف، هانتوما شوف، شوفوا، تبارك الله. واو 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 واو. تبارك الله ما شاء الله هاد عليا وخلاص. زويتات العود آه يا اختي. مع عسيله ولا زبدة بلديه. شوفي كيفاش كيجي. واك يا سلام يا سلام. كيجي بطبوط واعر بالخميره البلديه. وكنصحكم انكم ديروا خميره بلديه، حيت دابا هاد كثروا الامراض، كثروا بزاف د الحوايج. انا قلت لك وافقتني. نرجعوا للطبيعي من الاحسن والله. من نهار كليتو عندها شفتو؟ وانايا كرشي هي هذيك متيوله ومقاده. متيوله. والله العظيم عاد حسيت براسي ما بقاش كيجيني لا وجع لا والو. اختي، كيجي واعر واعر واعر، شتي؟ شو خاوي مهوي. مهوي. والله العظيم بحال فيه الخميره هذه الاخرى الروميه. وصحي، شو زريت كتان. بلديه اختي، زريت كتان، زلجلان، نافع، داكشي تبارك الله صحي. ايوا لا، الله يعطيك الصحه. شو دابا نايضين على الصباح بكري باش طيباتو. تبارك الله عليا وخلاص. دابا نعمر لنا واحد كويس اتاي. دقي اختي، دقي. بلاتي. واو، ولي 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 ولي. واعر. واعر والله حتى واعر بالحلوف كاع حلفت. قولي شكون اللي قال لك حلفي؟ نتمناو تجربوه وتردوا علينا الاخبار. يا الله، لا لا والله الا زعما خاصهم يجربوه. يلا نخليكم هاد الساعه، السلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله. باي باي.